نتعداو لل problème اللي من بعد، اللي هو باش يعطينا من الاول nombre total de livres، مثلا هنا 6، ومن بعد باش يعطينا 6 titres نتاع des livres كيما اللي نشوفو فيهم قدامنا. من بعد يحب يطلب منا انه ما نافيشيو كان les livres اللي titre نتاعهم يكون اطول من ال titre اللي قبله. donc في الاخر باش يكون عندنا sous forme نتاع مثلث هكا. donc باش نفهمو اكثر نعملو exemple. من الاول ديما on va supposer اللي longueur max هي 0، خاطر مازال ما عملنا حتى opération. نقراو اول جمله، الطول نتاعها 11، 11 اكبر من 0، donc longueur max باش تولي 11، وباش نافيشيو اول جمله. donc ديما اول جمله par défaut باش نافيشيوها quelle que soit longueur نتاعها. الجمله الثانيه طولها 20، 20 اكبر من 11، donc ال longueur max باش تولي 20 ونافيشيو الجمله هذيك. الجمله اللي من بعد طولها 19، 19 اقل من longueur max، donc ما عادش باش نجمو نحترمو ال forme اللي طلبها هو، donc مانيش باش نافيشيو الجمله هذيك و longueur max تقعد 20. من بعد الجمله اللي من بعد طولها 24، 24 اكبر من longueur max اللي هي 20، donc longueur max تولي 24 ونتعداو. وزوج جمل الاخرانيين طولهم 7 و24 ماهمش اكبر strictement من longueur max، donc ماناش باش نعملو حتى شيء. donc finalement ال résultat باش يكون هكايا. donc كيما نشوفو انه كل titre يكون اطول من ال titre اللي قبله. تعداو تو للكود ونمشيو مع بعضنا لهنا. donc نفسخ الكود القديم. اول حاجه هي باش نقراو nombre de livres، donc نقراو n. من بعد كيف العاده نعملو cin ignore. من بعد نعملو while n moins moins، نحضرو البلاصه نتاعنا. نبداو اول حاجه نعملو string s، نعملو getline cin s. من بعد ما قرينا ال s لازم نعرفو ال longueur نتاعو، donc نعملو int l égale s point size. Bien sûr من الاول لازمنا نحطو longueur max، donc int lm نقصد بها longueur max، نحطها 0 من الاول. من بعد نقرا l هذاك ونقارنو، كان l اكبر strictement من longueur max باش تولي longueur max هي l bien sûr. ومن بعد نعملو cout ال s هذاك، donc باش نعملو cout s ونعملو end line. Donc هكا نكونو كملنا ال programme نتاعنا. نعملو soumettre le programme، نستناوه شوية. وهكايا نكونو كملنا ال résolution تاعنا.